اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات سوشيال ميديا ماركتينج. في سلسله الفيديوهات دي هنتكلم على كل ما يخص السوشيال ميديا، وهنتعلم ازاي ناخد البراند او البيزنس بتاعنا في مجال البرنت اون ديماند او غيره من المجالات ونسوق له على منصات السوشيال ميديا. اما في حلقه النهارده فهنتكلم عن القواعد الخمسه في كتابه البايو، وهنشوف ازاي نكتب بايو احترافيه او اللي هي السيره الذاتيه بتاعت حسابك، وهنعرف اهميه وجود بايو احترافيه على حسابك على الانستجرام او غيره من السوشيال ميديا. جاهزين؟ يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة ليك هنا في القناة فأنا بعمل كورسات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس من البيت، وبالأخص في التسويق الإلكتروني والطباعة عند الطلب أو البرنت أون ديماند. فلو أنت حابب تعرف أكتر عن التسويق الإلكتروني أو حابب تعرف أكتر عن إزاي تعمل فلوس على الإنترنت، ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. في الحلقات اللي فاتت اتكلمنا عن السوشيال ميديا واهميتها في التسويق، وعرفنا اهم انواع السوشيال ميديا اللي هتفيدك في مجال البرنت اون ديماند، وبعدين اتكلمنا عن الانستجرام وعرفنا ايه هي انواع الحسابات على الانستجرام، وكمان ازاي تعمل لوجو احترافي مجاني. فلو فاتتك اي حلقه من حلقات كورس السوشيال ميديا ماركتنج ما تنساش ترجع تتفرج عليهم علشان تستفيد. مبدئيا يا اخي الكريم لازم تكون عارف ان البايو ديت هي واجهة الحساب بتاعك، وهي اللي بتعرف الجمهور بتاعك مين اللي ورا الصفحة ديت وهم المفروض ينتظروا ايه من المحتوى بتاعك. وعلشان كده في شوية حاجات لازم تاخد بالك منها وانت بتكتب البايو بتاعك. اولا لازم البايو بتاعتك تكون متصلة بالمحتوى بتاعك بشكل مباشر، لانها اول حاجة العين بتيجي عليها اول ما حد يفتح حسابك. يعني مثلا لو انت دخلت في نيش الهاسكي وابتديت ان انت تعمل تصاميم على الهاسكي، فعملت صفحه على الانستجرام وكان المحتوى بتاعك صور فوتوغرافي للهاسكي، او حتى ميمز اللي هي الصور المضحكه، او حتى فيديوهات او مقاطع فيديوهات مضحكه عن الهاسكي، وتيجي بقى تقوم كاتب اما ديزاينر اي سيل تي شيرتس، او بقى انا مصمم وبيع تيشيرتات وخش اشتري، والحاجات دي كلها وملهاش علاقه خالص بالنيش بتاعك. طبعا الكلام ده ما ينفعش، لازم تكتب كلام في البايو يبين ان صاحب الصفحه ديت فعلا مهتم بالمحتوى اللي هو بيقدمه، مش بس مهتم ان انت تخلي الناس تشتري منك وخلاص. عشان اي حد فعلا مهتم بالنيش بتاعك وقرأ البايو بتاعتك ولقى فعلا ان انت مهتم اساسا بمحتواك، بالتالي هيرتبط بيك اكتر وهيرتبط بالصفحه بتاعتك اكتر، وهتلاقي النتائج احسن بكتير. ثانيا ما تخافش من استعمال الايموجيز في البايو بتاعتك. كل اجهزه التليفونات حاليا سواء كان ايفون او اندرويد بتوفر لك مكتبه كبيره جدا من الايموجي اللي ممكن تستعملها. حتى لو انت شغال من على الكمبيوتر ففي برضو مواقع بتوفر لك مكتبه كبيره جدا من الايموجي اللي برضو ممكن تستعملها. عندك موقع مثلا زي emojipedia.org، هسيب لك اللينك تحت في الديسكريبشن، تقدر تطلع من عليه اي ايموجي موجوده على الايفون او الاندرويد. تعالى مثلا نكتب كلمه دوج، هتلاقي كل الايموجيز موجوده عندك هنا. تختار اي ايموجي انت عايزه، هيقوم فاتح لك الصفحه، هتضغط على زرار الكوبي دوت وهيبقى هو دوت الايموجي بتاعك. لو انت عايز مثلا حاجه خاصه بالكلب دوت او الايموجي دوت على بعض الموبايلات زي مثلا على ابل، على جوجل، على سامسونج، هو برضو بيديك الكود بتاعها، بحيث كل اللي انت تعمله هو كوبي وبيست. بس في الحالتين سواء كنت بتستعمل تليفون او كنت بتستعمل كمبيوتر، عايزك تستعمل ايموجي بحرص كده، ما تقعدش تملى البايو كلها ايموجي. ثالثا لازم تاخد بالك من الاخطاء الاملائيه، والجمل اللي انت هتكتبها تكون جمل كامله وماشيه مع بعضها، لان ما ينفعش تكون انت بتحاول تبني براند او بيزنس كبير ويكون عندك خطأ املائي في البايو بتاعتك. رابعا بما ان الانستجرام بيسمح لك ب 150 حرف بس في البايو، فلازم تختصر، يعني تكتب البايو بتاعتك كده في صورة نقاط بالمختصر المفيد، ما تفتكرش ان هو موضوع تعبير. اما خامسا بقى ففي كاتبة انجليزية اسمها فيرجينيا وولف قالت read 1000 book and your words will flow like a river، يعني اقرأ 1000 كتاب وكلماتك هتمشي زي النهر. الغرض من اللي انا بقوله دوت هو انك لازم تقرأ اكتر علشان تعرف تكتب احسن. فلو انت مش عارف تكتب حاجة من الصفر سواء كان بايو او مقال او اي حاجة، فده مش معناه ان انت مش كويس او ان انت فاشل او ان انت ما بتعرفش، ده بس معناه ان انت ما قرأتش كفاية في اللي انت عايز تكتبه. علشان كده قبل ما تبتدي تكتب البايو بتاعتك
لازم تدور على صفحات كبيره في نفس المجال بتاعتك او في نفس النيش اللي انت دخلت فيه. مش لازم يكون الصفحه دي بتبيع ايتم او بتبيع حاجه او حتى في مجال البرنت اون ديماند علشان تعمل زيها، بس المهم تكون الصفحه دي صفحه كبيره ومعروفه وعليها اودينس او جمهور كبير جدا، علشان تشوف هم كاتبين البايو ازاي وتتعلم من طريقتهم في الكتابه او من الحركات اللي هم عاملينها في البايو بحيث تعرف تطبقها عندك انت. وانا اضمن لك انك لو قرات اكتر هتعرف تكتب بايو احترافي بسهوله جدا. طب بعد ما خلصنا القواعد الخمسه لكتابه البايو، تعالى بقى نطبقهم في عملي ونشوف هنكتب بايو ازاي. سواء بقى كنت انت محترف في اللغه الانجليزيه او كنت لسه مبتدئ في اللغه الانجليزيه، يا ريت انك تيجي تفتح صفحه زي اللي انت شايفها قدامك ديت على موقع جرامرلي، وهكتب لك اللينك تحت في الديسكربشن. موقع جرامرلي باختصار بيساعدك انك تكتب اي حاجه على البراوزر بتاعك بحيث انك ما يطلعش اي اخطاء املائيه فيها، ويعدل لك اي كلمه انت غلطت فيها املائيا بحيث الجمله كلها او الفقره او المقال اللي انت كاتبه يكون سليم 100%. لو جينا بقى هنا بصينا على الاربع امثله اللي انا كتبتهم على نيشين مختلفين وباكتر من طريقه محتوى، بحيث انت تعرف الفرق بين كل واحده والثانيه وتقدر تستعملها ازاي. مبدئيا اول واحده ديت لها علاقه باليوجا، وكنا هنعمل مثلا هنستعمل البايو ديت في ان احنا نعرض منتجاتنا بشكل على طول على الصفحه، مش هنستعمل محتوى تاني، نستعمل المحتوى بتاعنا هيبقى المنتجات بتاعتنا. فقلت we are obsessed with two things، يعني احنا مهتمين او احنا بنحب حاجتين. اول حاجه وهي اليوجا اسانا واللي هي اليوجا بوز يعني. تاني حاجه اليونيك يوجا سبيريتد ديزاين، ورحت حاطط ال 20% كود اللي محطوطين على المنتجات اللي موجوده على الصفحه. كده انا حطيت او ربطت الناس بان انا مهتم باليوجا، علشان كده بقدم منتجات يوجا، وفي نفس الوقت حطيت الكود ال 20% بتاعي بحيث ان الكل يخش يشتري من على اللينك بتاعي. وطبعا المحتوى في البايو دوت هو محتوى منتجات دايركتلي او بشكل مباشر. طيب ايه اللي بعديه؟ هنشوف مثلا قلنا هاسكي سبيس فور هاسكي لافر، يعني منطقه هاسكي او سبيس يعني منطقه او مساحه. هاسكي سبيس فور هاسكي لافر ديلي فلافي كيوت هاسكي دوس، يعني دوس يومي او اللي هي الجرعه اليوميه من الهاسكي. send us your husky picture، طبعا ده كان معمول بتبني صفحه مثلا عن الكلاب، عن كلاب الهاسكي، بتبني عن photographic picture، يعني هتحط صور فوتوغرافي للكلاب الهاسكي بتاعك، فبتقول لهم كمان عشان تخلي الاودينس او الجمهور بتاعك يبتدي يتكلم معاك، فانت تقول له ابعت لنا كمان صورك واحنا هنعمل لهم بوست عندنا، او صور الهاسكي بتاعتك واحنا هنعمل لهم بوست عندنا. دي كان طريقه من ان تخلي الناس تبقى engaged او ان هي تبقى متواصله معاك على الصفحه. تاني حاجة أو تالت حاجة funny memes for husky lover، طبعا أنا غيرت husky space خليتها funny memes، وده طبعا لو أنا هعمل حساب عليه husky وهحط memes أو صور أو فيديوهات مضحكة عن الهاسكي. daily funny husky dose، طبعا غيرت نفس الجملة اللي أنا مكتوبها فوق كاتبها فوق، بدل ما fluffy cute هقول funny husky dose. وبرضو send us your husky funny moment، يعني بعت لنا لو أنت عندك كلب هاسكي الحاجات الفاني اللي الكلب بتاعك بيعملها. طيب رابع حاجة والأخيرة، وديت لو أنت بتقدم محتوى علمي أو تعليمي أو تثقيفي. إزاي؟ Are you struggling with your dogs؟ هل أنت بتعاني مع الكلب بتاعك؟ Daily tips on how to train your dog، يعني نصايح يومية في إزاي تربي أو إزاي تعلم الكلب بتاعك. DM us if you need some advice، يعني الدي ام اللي هي دايركت مسج، اختيار للدايركت مسج، يعني ابعت لنا رساله لو انت عايز مساعده او مثلا عايز نصايح على حاله الكلب بتاعتك، يعني مش حاجات جنرال. وفي الحلقه ديت انت بتقدم بس محتوى تعليمي، وفي المحتوى التعليمي دوت ممكن تحط لينك كده تحط فيه المنتجات بتاعتك، ويبقى انت كده خلصت البايو بتاعتك بكل احترافيه. وبكده خلص فيديو النهارده. لو استفدت حاجه من فيديو النهارده وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات السوشيال ميديا ماركتنج، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو، تشترك في القناه وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. اما بقى لو عندك اي سؤال او اي استفسار في حلقه النهارده في الحلقات اللي فاتت او اقتراح للحلقات اللي جايه، تقدر تسيبها لي تحت في الكومنتس او تتواصل مع السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام وتويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.